في الجزائر كنتي كتدخل كل ماتش كتلقى لاعب. ونزيدكم عاوتاني فيديو اخر للناس، لهادوك الناس اللي كيشجعوا المنتخب ديال الجزائر وكيجيبوا الحلوى للجمهور ديال الجزائر وهازين drapeau ديال الجزائر. شوفوا الناس، اللعابه ديالنا، المنتخب ديالنا، باش كانت البطولة الافريقية ديال U17، normalement كانوا دراري صغار زعما U17. شوفوا واش داروا ليهم تما في الجزائر غير حيت مع مغاربه. ها انتم شوف. لاعب مع العراق كتلقى الجمهور ضد الجزائر ضدك، لاعب مع موريتانيا كتلقى الجمهور ضدك. يشوف الجمهور والبوليس يضرب فينا، البوليس اللي خاصو يحامي علينا تيجي يضرب فينا، المصورين حتى هما تيضربوا فينا، الصحافة ديالهم تيضربوا فينا. يدخل الجمهور. شنو هاد اللعابه ماشي خوتكم؟ ما زعما ما عندناش حق باش ندافعوا عليهم؟ ولا نتوما كتمشيو فرحانين بهادوك اللي ضربوا هادو؟ وهادو المشكلة غادي يمشيو يرفعوا لنا ال drapeau ديالنا. شوفوا واش داروا لهم. دخل الاخر تعداو علينا. البوليس ديالهم بيدهم بداو كيضربونا، كلشي بدا كيضربنا، البوليس ديالهم، بالجمهور ديالهم، المدربين ديالهم، كلشي. انا ما كرهتش حتى حنا نكونوا خوت وحباب، ولكن هما اللي كيحرضوا علينا، هما اللي كيتعداو علينا.